السلام عليكم، معكم نبيل technicien. عندنا هاد ال chauffe-eau هذا نوع دايكو كما تشوف في الفيديو. المشكل ديالو انه خصنا نغسلوه من ال calcaire ديالو، لان عامين هكاك تقريبا ما غسلوه. و même temps انني هاد ال pièce هذا ديال ال température ديال الماء مقريبيه، يعني ما تتخدمش فاش حليتو. دابا انا الجزء الثاني ان شاء الله بعد الغسيل ديالو ان شاء الله الا كتب ربي. دابا الحمد لله بعد ال nettoyage من ال calcaire او غسلنا بواحد les produits ديالو خاص بهم كما تتشوف. الحمد لله نيطواينا الرادياتور ديال ال chauffe-eau نوع دايكو. ضروري تنديروا الماء باش نهرسو الجهد ديالو، حيت هذا ال qualité ديالو مجدي. الا ما درنالوش هرسناه بالماء يبقى لنا الرادياتور تقب، surtout هادو ديال الشينوا وداكشي. دابا حلينا pièce détachée، يعني ضروري تنحلو نيطواياو داكشي ضروري باش ما يوليش عندنا ثاني احد اكسيد الكربون. دابا الحمد لله نيطوايناه. دابا غادي نغسلو بالماء ضروري. بسم الله. هذه مرحلة ديال الغسيل باش نحيدو له الترسبات ديالو الكحوليه وداكشي. تنغسلوه ضروري ال nettoyage، الا ما كاش ال nettoyage ما كاين حتى شي حاجة. عدنا لكم الجزء الثاني. الحمد لله والشكر لله اننا غسلنا بال produit ديالو خاص بهم، جمعناه كما كان، لان ما خصناش نقصو من ال pièce. شحال من دابا نشوفو تلقاو ال pièce ديالو ناقص داكشي، وهذا راه مشكل تيكون عندنا. ثاني حاجة كان عنده هاد ال pièce ال température ديال السخونيه كان انه ما مريقلاش، يعني اي مقريبه. دابا الحمد لله ريقلتها لحقاو طريقها. كذلك ريقلنا l'installation العافية لحقوا طريقو باش ما يكونش عندنا مشاكل داكشي. ردينا ال pièce كما كان. دابا نتيستيو. بسم الله. دابا الحمد لله مزيان. هذا température ديال الماء. دابا الماء طايب ما شاء الله. هذا كان مقريبي، هذا ما كانش خدام عندنا الحمد لله، يعني اي مكوانسي. دابا الحمد لله صايبناه. ها هو دابا ال température، ها الماء طايب دابا بارد. غادي نبريسي بالماء، غادي نحولو mix فوق. ها هو ضعيف دافي، غنزيدو دابا الماء طايب كما تشوف la vapeur. دابا الحمد لله راه مزيان. غنولي نقطع. نولي tester. دابا الحمد لله راه مزيان nice كما تنقولوا، راه ناضي. دابا غادي نجمع له ال coffret ديالو. دابا الحمد لله نطينا على حقو طريقو كما تتشوف. دابا nice. بسم الله. دابا الحمد لله ناضي كما تتشوفوا في ال degré ديال l'afficheur 66. دابا الحمد لله température العافية مريقله، الماء طايب، النوع دايكو. دابا nice. دابا غادي نمشي نركبوا ال moulin ان شاء الله الا كتب ربي. اللي بغى استشاره ولا شي خدمة مرحبا. كما تتشوف الماء طايب. دابا غادي ندير واحد الطريقة باش نتوضاو ونصليو النيت. دابا الحمد لله ناضي 68. دابا ناضي الحمد لله راه شاعل afficheur. غسلنا كذلك من هنايا ناضي، ما عندنا حتى شي مشاكل الحمد لله. الله يسخر المولى. واللي بغى استشاره ولا شي خدمة مرحبا بكم، دخلوا اتصلوا بيا. انا في مقيم في مدينة مكناس، نجي عندكم الدار، كلشي الامور ان شاء الله صايبو، تنعطيكم فيه ال garantie. دابا الحمد لله ناضي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.